السلام عليكم تلاميذ. الوغ الحصة الفايتة كنت درت لكم واحد لا فيديو باغ فيسبوك اون ديريكت وكانت الصورة ما واضحاش. الوغ فوالا اليوم غنحاولو نديروها سو فورم دو فيديو في البيسي وبواحد لوجيسيال كي سابيل سكرين ريكوردين. الوغ دابا الهدف من هذا الفيديو هو نعرفوا كيفاش نلقاو لي سينونيم ديال لي مو، لا سينيفيكاسيون ديال لي مو في شي تكست اللي كيكون ان بو ديفيسيل. داك لو مو كنلقاوه بطريقه سهله بلا ما نقلبوا في الديكسيونير ولا نمشيو للانترنت ولا انسي سويت. عندنا ديكسيونير في الوورد. الوغ الطريقه شنو هي؟ كنقبضوا التكست اللي عندنا فوالا. انا اختاريت التكست نتاع اونوري دو بالزاك لو بير غوريو، واحد الباساج، وغادي نشوفوا لي مو اللي هما ديفيسيل ونشرحوهم هنا عندنا سميتو في البيسي ديالنا بلا ما نمشيو للانترنت. الوغ سيت بروميير بيس اكزال اون اودور. فوالا هاد اكزال هذا فيرب ان بو شويه امبيغو. اكزالي، اكزالي يعني في اللغه العربيه يعني كيطلق لنا واحد الريحه. اكزالي اون اودور. فوالا اكزالي اون اودور. الوغ شنو غنديرو؟ كنمشيو للكلافي وكنكليكيو على ال تي الت، واحد لا توش تما راه فيها الت لتحت على اليسر، على اليسر لتحت. كتكليكيو على الالت وتبقاو باركين عليها وتكليكيو على اكزال وغيخرج لنا هنا اكزال ديكسيونير دي سينونيم. ولا تو لي سينونيم. فوالا شتو هو سون فلور اون بون انسي سويت. بغيتو تانسيريو هاد السينونيم حدا لو مو ولا حدا لو فيرب اللي مشيتو قلبتو عليه، كديروا واحد البارونتيز وكديروا سون وتكليكيو على هاد لا فلاش ديروا انسيريو كتخرج لكم هنا. فوالا عاوتاني بوين فيرغول ولا فيرغول، فلور اون بوم اون بوم اون بيست. هذا pour développer votre niveau de français. Alors essayez de chercher les synonymes de français de chaque mot, ولكن essayez de diversifier ces synonymes là. يكونوا عندكم بزاف نتاع les synonymes pour pouvoir avoir l'habilité de parler en français couramment. Si vous n'arrivez pas à trouver le mot exact, كتلقاو un autre mot اللي هو signifie la même chose que celui-là. alors voilà ها هو هذا. ونديروا ونسدوا القوس، نسدوا سميتو. ممكن بحال دابا ديروا اون اوتر كولور باش فوالا ناخذوه حنا اون روج. وشنو كنديروا دابا؟ نمشيو نقلبوا على لو مو اون arabe. هنا الا مشيتو درتو سينونيم اون arabe ترادكسيون، ها نتوما بعض المرات ما تلقاوش لو مو، ولكن نردوه في الانفينيتيف بحال دابا اكزالي ونعاود نطلقو ونشوف. ها هو هذا الشيء. كتقلبوا على لو مو ما لقيتوه شيء، كتقبطوا داك الفيرب اللي بحال دابا درنا اكزال ما بانش، غادي له واحد ار ديالو يعني نردوه في الانفينيتيف وغيدير ينطلقوا يخرجوا يفوحوا وصافي. كنقبط لو مو ونكليكي عليه كوبيي ونحطو حدا، نحطو هنا تفوح منه رائحه ينبعث. هو كندير دوبل كليك ما فيهش دابا هذا الفلاش فيه دوبل كليك، كنكليكي وندير كوبيي وكنمشي ونحط لو مو كولي وصافي. هانتوما ينتشروا ها اي انسي دي سويت. هانتوما بلا انترنت بلا والو. داكوغ نمشيو ان اوتر مو اون اودور. ولا لودور عاوتاني لا ميم شوز. الت كليكي او تخرجت لنا لودور هي الرائحه. وانا عندي الغرض بالسينونيم اون فرونسي وغادي يخرج لنا شنو؟ بارفان، لاغوم. ها هو هذا خرجت لنا هنا. فوالا انا نردها اون فرونسي. فوالا هاهي اودور. وغادي تمشيو غتلقاو لاغوم. انا ندير واحد البارونتيز وعاد نحطو اغوم، فراغرانس، بارفان انسي دو سويت. ونسدو فينها. فوالا هاهي ونسدو داك البارونتيز ديالنا ونمشيو نقلبو عليه اون arabe. سي ترادكسيون اون arabe وغتلقاو رائحه وكليكيو عليها دو فوا كوبي وحطوها حدا لو مو. فوالا ها نتوما وليتو عندكم لو مو مشروح اون arabe et en français et ainsi de suite. نتوما غادي يلاه. ميرسي de votre attention.